الاخوان، ما عرفتش، بعض السائقين كيختاروا الشركات اللي كتخدم السائقين بدون déclaration، بدون ضمان اجتماعي. ما عرفتش واش كيخدموا مرتاحين، والله ما فهمت هاد النوع ديال السائقين. اشنو فيها؟ انت خدام، خدام اصاحبي، انت خدام عاود كتجمع النقيطات ديالك. دنيا والزمان هذا. ها انت دابا طحتي في المشكل. الا كنتي خدام مثلا مع شركة عندها ال déclaration، انت ما تجبرش عندك التراكمات كاملين، 6000 درهم، 7000، 8000، 10000 درهم. الله يا اخي، سمحوا لي كندور التليفون، بصح كنتعصب بحال هكا. كنجبر الدراري خدامين بلا ضمان اجتماعي ومازال مستمرين، كيضرب العامين 3 سنين وهو خدام بلا الوراق. شحال زيد؟ 500 درهم. حشومه صاحبي، والله العظيم. في الاخر كتبقى تشكي وتبكي على بنادم. خدم صاحبي بالعز ديالك، بالوراق ديالك، معزز مكرم، اي حاجة تحتاجها موجودة. عاوتاني نهار ما يتمرض، الدنيا والزمان، ماشي ديما تبقى صحيح، ديما تبقى قوي بالجهد ديالك. دائما شوف، دائما الانسان يتوكل على الله. والشركات هنا في طنجه الحمد لله اغلبية خدامين بالقانون ديالهم، ضمان اجتماعي ضروري. قليل بعض الفئه، بعض الشركات الصغارين هما اللي كيخدموا السائقين، كيستغلوهم هذوم. ولكن حنا ما خاصناش نرموا عندهم، لحقاش كاين بعض السائقين هما اللي بحال كيطلعوا لهم قيمه. انا ما نمشيش نخدم مع شي شركة مثلا غتزيدني 500 درهم بدون ضمان اجتماعي، انا ما نخدمش عندها واخا ما يكونش فيها الخدمة بزاف. والله ما نضرب مع عندها شي دقه ولا نخدم شي trajet. حنا كنشوفوا بزاف ديال الشركات ما عندهمش الوراق هنا في طنجه، والشيافر خدامين هانيه وغير الجري والكعبه. في الاخر ملي كيمشي بحالو ما كيجبر راسو لا خاوي خاوي، كيمشي طويل. ملي كيبغي يمشي، بغى يسالي، كيدعي الشهرية ديالو صافي. اما الا كان عندك مثلا déclaration ديالك و contrat ديالك، مسائل ديالك، اولا patron ما يقدرش يجري عليك، وثانيا كتكون خدام بالعز، وثالثا كتكون خدام بالوريقات ديالك، بالاقدميه ديالك، بالحساب ديالك. انت ما عندك لا الورق، ما كتدافع على راسك، ما كتطلب ديك contrat، ما كتطلب بانك خاصك الضمان الاجتماعي. انت في الاول كتدخل بانك كتدخل ضعيف، كتدخل رخيص. في الاول ملي كتدخل تخدم كتدخل رخيص، كتقول له صافي انا ما عندي ما ندير بالضمان الاجتماعي. علاش ما عندك ما تعمل بالضمان الاجتماعي؟ عندك ما تعمل بها. انت دابا وقفتي عليه دابا، انت احتاجتيه دابا. الا كان عندك مثلا الضمان الاجتماعي ما تجبرش المشكل اللي كاين دابا، اللي طاري، كلشي كيتشكى منه، كلشي كيعاني من هادشي هذايا، راه كارثه. تخيلوا معايا واحد الصديق، والله العظيم يا 10000 درهم، 10000 درهم الضمان الاجتماعي خاصو يخلصها. يلا تخيلوا مع الاخوان هذاك السيد يخلص 10000 درهم، ولا طبقت القضية هذه والضمان الاجتماعي غيبقى يقطع لهم ال compte ديالو. راه كارثه، كارثة والله العظيم. نصيحة للدراري كاملين مبتدئين، خدموا اول مرة ما تخدموا سقسيو على ال déclaration واش كاين وريقات ولا لا. جبرتي وريقات كاينين مرحبا، ما جبرتيش قول له الله يعاون موجود.